السلام عليكم. بزاف الاخوة كيكونوا غالطين في هاد السورجي هادي، كيقولوا بان هاد العلبة ديال التحكم هي الموتور ديال الماكينة ديال السورجي. كما كتشوف معنا هذه هي علبة التحكم اللي كتحكم لنا، اللي كتشعل الماكينة. كاين بعض الناس كيقول لك بان هذه هي السورجي. علاش؟ كيشوف تحت الماكينة بان راه ما كاينش الموتور، وهنا في هاد الجهة كاين غير ال pédale، تما كيمشي بالو مع العلبة التحكم بان هي الموتور. كما كتشوف معنا العلبة التحكم كاينه فيها واحد السلك داخل اللي كيدخلنا الضوء 220 العلبة، وهاد الاسلاك هما اللي كيخرجوا الضوء من الموتور اللي في الماكينة. وبالنسبة للموتور ديال الماكينة كيجي هنا في الراس ديال الماكينة. كما كتشوفوا معنا هنا نحيدوا هاد ال cache ديال الموتور. ها هو الموتور عندنا كيجي في وسط الماكينة، يعني fixé داخل الماكينة. كما كتشوفوا معنا المواكن الجدادين كيجي الموتور ديالهم يعني مفيكسي في الراس ديال الماكينة، والعلبه التحكم هي اللي كتجينا تحت الطابله. كما كتشوف معنا هادو هما الاسلاك اللي طالع من علبة التحكم من الموتور. بالنسبة للعلبه ديال التحكم كتحكمنا يعني في ديال الاطفاء والشعل ديال الماكينة، وكتحكمنا في السرعة ديال الماكينة، وكتحكمنا يعني في الدورة، يعني الدورة على اليمين او الشمال، وكتحكمنا في position ديال les barils، يعني les barils يبقاو الفوق او لتحت.